التعليم هذا طبعا القطاع الذي يعاني من اختلالات عربية طبعا بشكل عام في كل عالمنا العربي. هل لك أن تعطينا فكرة برؤية نفسية أين تكمن أزمة التعليم في عالمنا العربي؟ من الملام بالدرجة الأولى؟ أنا في نظري أن الملام من البعد النفسي هي بنية الإنسان العربي. أنا في نظري مهما دربوا المعلم، مهما دربوا الطالب، مهما عدلوا المناهج، الأزمة باقية، لأنك إن لم تصنع الإنسان فلن تستطيع أن تصنع المعلم الإنسان. إذا نحتاج إلى صناعة الإنسان ابتداء ثم نلبسه عباءة المعلم. الإشكالية في الإنسان العربي أن علاقته بنفسه وعلاقته بغيره وعلاقته مضطربة أيما اضطراب، فهناك اعوجاج في البنية النفسية الإنسانية. فإذا دربته على أعظم مهارات التعليم فإن ذلك الإنسان تأتي التعليم الذي جاء على بنية معوجة فيخرج معلما معوجا ذلك الإنسان. إذا نحتاج إلى صناعة الإنسان، وذلك في العالم الغربي لأن الإنسان سويا في علاقته بذاته وبغيره، فتدريب بسيط يصبح معلما مميزا. وهذه الإشكالية. لام المناهج عادوا ثانية إلى المعلم، ثالثة إلى وزارة التربية والتعليم. إنها بنية الإنسان. هذه البنية أيضا تتشكل بالبعد الوزاري، هي حقل تجارب وزارات التربية والتعليم. لماذا؟ لأن كل وزير هو قاعدة فكرية عنده، لكي ينجح يجب أن يأتي بجديد ما أتى به السابق، حتى لو كان ما أتى به السابق جيدا. هي نظرات شخصية وانطباعات وليست مهنية في التعاطي. عدم رؤية الموضوع من أبعاده المختلفة النفسية والاجتماعية وغيرها، حتى نشكل حضارة تتعانق فيها المادة والروح ويسابق الإنسان فيها البنيان. إذن الإشكالية بملخص تكمن في بنية الإنسان، لا في المعلم ولا في المناهج ولا في وزاراتنا ولا غيرها. ذلك الإنسان الذي كان معلما أو كان طالبا أو غيره. ولذلك ماذا يقولون؟ والله كان الطالب في الماضي أو المعلم في الماضي كان كذا مميزا والطالب مميزا. أقول لم يكن مميزا. لماذا؟ لأنه في الماضي كان العصا بيده والطالب ما عليه إلا السمع والطاعة. الآن الطالب ارتقى وانبنى وتطور، ذلك الطالب يحتاج معلما أكثر تميزا. أما في الماضي فأي معلم وإن لم يكن مميزا يمكن أن يسير مع الطلاب، لأنه ما أريكم إلا ما أرى. الطالب الآن انطلق وراء الحوارات الفضائية، فأصبحت معدلاته التقييمية والفكرية أرقى. نحتاج إلى معلم أرقى. إذا ليست الإشكالية في الطالب خنفس وشعر وحركات، هذه خيارات شخصية في نظري خطأ أو صواب، لكنها لا تؤثر في المسيرة التعليمية. المسيرة في طريقة التلقي وليست في هوايات فردية يمارسها الطالب من وقت أو آخر. طيب دكتور طارق، الآن نستسمحك بالتعريج على تواصل المتواصلين معنا والمشاركين معنا على صفحتي MBC في أسبوع على الفيسبوك، وأيضا المشاركين معنا على صفحة MBC في أسبوع على التويتر. أحدهم يقول الإنسان يجب أن يطور نفسه ويقرأ ويتعلم ولا يعتمد فقط على المناهج. إذا نفس الكلام الذي ذكرته قبل قليل، وكان في مقابلة مع أحد ضيوفنا عبر الأقمار الاصطناعية، وهو أنه الطالب هو من يجدر به ألا يركن ولا يعتمد على أحد، وإنما يحاول أن يطور من نفسه ويحاول أن يرتقي بتعليمه وبالتربية له. أريد تعليقا هنا. الطالب عموما وهو المراهق ربما في هذا العمر أحيانا قد يلجأ إلى مثل هذا، فقد يلجأ إلى مصادر غير آمنة في تطويره وقد يقع في الخلل أو يجتهد اجتهادا خاطئا. أنا لا أرى هذا مطلقا يا سيدي، أرى أنها برامج لصناعة الإنسان ابتداء مقننة وليس اجتهاد الطالب. ربما الطالب يجتهد بناء على سماته الشخصية أو على ظنونه أو على نقص خبرته فيدمر نفسه فيبني شكلا يبدأ يدافع عنه بقية حياته. بل أنا أختلف، وللسادة السابقين جميعا أكبر تحية وتقدير. أنا لم أحضر اللقاء لأنه كنت في لقاء على الهواء قبل قليل، فلم أحضر البرنامج من بدايته، فعذرا على هذا الشيء. لكن في نظري أن الأصل وضع مناهج لصناعة الإنسان، ثم بعدها نقول طور نفسك، فالتطوير يكون عملية تكميلية وليست عملية ابتدائية. لعل محمد من تويتر يتفق معك في هذا الكلام، والذي يقول بأنه كثر في عالمنا العربي يحملون شهادات الدكتوراه وغيرها إلا أنهم لا يفقهون شيء في مدرسة الحياة. من رأيي المدرسة الحقيقية والخبرة الحقيقية هي الحياة بحد ذاتها دون شهادات. ما رأيك بهذا الكلام؟
ولذلك تنافس الناس على حرف الدال تنافسا كبيرا. لا شك أن الدال هي الدكتوراه درجة علمية جميلة ونسعى إليها، ونسعى إلى ما أكثر منها أيضا في هذه الحياة سواء درجة أو غيرها، لكن يجب أن يكون الإنسان الذي خلف الدال أفضل من ذات الدال. ألا أستقوي بالدال بل تستقوي فيني، هذه القضية. ألا أرتفع بالكرسي بل يرتفع فيني ذلك الكرسي في مناهج الإدارة وغيرها. ولذلك كان على الإنسان أن يسابق الدال وأن يسابق الكرسي حتى يحقق النجاح والاستقرار، فلا يستمد القوة منهما. دعابة أذكرها حقيقة إذا تسمح لي سيدتي. هناك كاتب كان في جزيرة في جريدة الجزيرة، إلا أن تخني الذاكرة، كتب كتابة جميلة قبل أظن 20 سنة تماما عن حرف الدال، أن حينما يأتي الدال قبل اسم قد يعني أشياء متعددة، قد يعني دكتور أو كذا أو كذا، وضع كلمات ربما فيها نقد كبير تماما. نعم ربما تعني، ولذلك يجب أن نحترم هذه الدال وأن نرتقي ونتعدى هذه الدال فتستقوي بنا. يا سلام. طيب ناخذ تعليق آخر. أيضا من ضمن المتواصلين معنا أبو علي، أحدهم يقول طيب كل المخرجات التعليمية الآن عاطلة، برضو كل يعني ما فينا نعمم عليها. صعب. ابن تيمية الله يرحمه يقول رحم الله امرئ بعث. لا، المخرجات التعليمية ما أعتقد أنها عاطلة. هناك ناس مبدعين خرجوا من التعليم ليس بسبب التعليم وإنما بذات إبداعهم. لو كانت المناهج والبرامج مقننة لذات الإنسان وصناعته لرأيناه أكثر. ولذلك التقيت ببعض الناجحين في المجتمع العربي من أصدقائي وأصحابي، يقول طارق وش رأيك بنجاحي؟ أقول أنت فاشل، لأنه صديق لي فأمون عليه في الكلام. شلون فاشل وأنا سويت كذا وكذا؟ قلت إشكاليتك أنك تقارن نفسك بغيرك، أبغاك تقارن نفسك بما عندك من قدرات. أنا صاحبك وأعرفك، قدراتك أكثر مما حققت. إشكاليته قارن نفسه بمن حوله ولم يقارن نفسه بما يملك. قال والله صدقت. إذن كيف نستطيع أن نخرج أعلى طاقة من قدراتنا الداخلية إلى الخارج، وليس فقط أن ننافس من حولنا؟ ربما أكون أعورا في بلد عميان فأكون مميزا، لكني لو رأيت الآخر صاحب العينين لرأيت أن عندي مشكلة. طيب أحمد لعله بعود فينا لملف المغرب، بيقول التعليم صار في الآونة الأخيرة في أغلب بلدان العربية وفي دول المغرب بتحت دولة المغرب بالذات عبئا كون نقص التكوين والتأطير بالنسبة للأساتذة، وكذلك انتشار ظاهرة التسرب المدرسي بسبب الظروف المعيشية الصعبة التي يمر بها أغلب العائلات وصعوبة توفير أدنى ظروف الدراسة لأبنائهم. يعني لعله يعني الفقر أحيانا يعني بيلعب دور في موضوع الأمية، وذكرنا قبل قليل أنه يعني حتى في المغرب يعني الحكومة حاولت أنها توجد حلول. هذا التوازن كيف علينا أن نخلقه أو نوجده إن صح التعبير أكثر؟ أنا أعتقد الفقر لا يمنع من التعليم. ربما أعمل أنا في المساء وأدرس في الصباح، فلا يمنع. الإشكالية في عدم الجدية. بعض الناس ربما يقول لا أدرس لما ما عندي فلوس ويجد يتباكى على طول. بدل البكاء اعمل في المساء تماما وكن في الصباح. أيضا أنت أيها الإنسان تبذل جهدا معينا في الدراسة. الإشكالية بعض الناس يرى الناجحين ثم يحاول أن يقارن نفسهم، ليش فلان ناجح وفلان كذا. يجب أن نكحت الصخرة في البداية، يجب أن نكحت الصخرة في البداية. واسمح لي بقصة أقولها ربما جريئة بعض الشيء. أول ما بدأت في كلية الطب كنت يا سيدي أخرج أنا وزوجتي وطفلي لكي أتفسح ب5 ريالات. كنت أشتري بريال بيبسي، ولطلابي أقولها الآن، وبريال مرندا، وبريال فلافل، وبريالين مطبق أي ب5 ريالات. كان طعمها ومذاقها جميلا وكبيرا ب5 ريالات، ربما يستقبحها طالب الابتدائي أن يأخذها إلى المدرسة، وكنت طالب طب. كنت أكحت الصخر. لماذا؟ لأني أقارن نفسي ولا أنشغل بغيري. لماذا؟ لم أكن فقيرا، لكني كنت أريد أن أبني ذاتا قوية. كان أبي لا يدري عني وكان عنده المال الكثير ولله الحمد، لكن أردت أن أكحت. لماذا؟ لأني أقول أريد أن أبني نفسا قوية، نفسا تتحمل. إذا كان هناك مشروع أن تبني نفسا تتحمل، فكنت أتحمل هذا الشيء. وإلا لو قعدت أخذ من أبوي تدلعت وارتخيت فما استطعت أن أكون أتحمل الصعاب وأتحمل. قبل أن ينتهي الوقت ونضرب هذه القصة كمثل للشباب. طيب أنا متأسفة للمقاطعة لأنه ضلعنا دقيقة واحدة بشكل سريع. بدي أسألك هذا السؤال، ماذا عن الأهالي اللي دائما يعني بيسعوا للزواج المبكر ويقفون عائق في تعليم بناتهم، ودائما نسمع هاي الكلمة إنه شو بدك في الشهادة تعليها في المطبخ؟ إيش هيها ردوا علي كلهم في المطبخ. إيش رأيك؟
الأبحاث العلمية أشارت أن الزواج المبكر يؤدي إلى نتائج أعلى في الدراسة للاستمرار، أتكلم لمن يستمرون. الزواج يؤدي إلى نتائج أعلى إذا كان زواجا موفقا وناجحا، هذه كأبحاث علمية. أما في مسألة البنات أن الزواج بدل الدراسة فهذا يعتمد على البنت، ما معنى الدراسة عندها؟ إذا الدراسة من جعلناها فسحة وتمشي، لا، الزواج أفضل لها. إذا كانت متعلقة في الدراسة لربما هذا التعلق يكون منافسا لبناء الحب، فكل حالة بحسبها.